شهامة الإعلامية تقدم كلمات الشاعر مشعل بن معيض المقاطي، أداء منشد الحجاز ماجد المقاطي. يا مرحبا ترحيبة يحسب لها الطيب حساب، على الرجال الغانمين الطيبين سوقها، ترحيبنا أحلى من شذا الكادي وما لذ وطاب، واثقل من جبال السراه ولا شيء يعوقها. إن الهجوس جد المواقف الصعاب يهيض اصحاب المقام المعتبر طروقا. من الهجوس الليل يا جد المواقف الصعاب يهيض اصحاب المقام المعتبر طروقا. خلوا بنات الفكر تفتح للقصيدة الجزل باب، مشاعر الشاعر مواجب الرجال تشوقا. في حفلة اهل المعرفة ربيع عزيزين الجناب العزوة اللي مجدهم من تحت الارض وفوقا. في حفلة اهل المعرفة ربيع عزيزين الجناب العزوة اللي مجدهم من تحت الارض وفوقا. ما بتعذر عن بني وادع ولا فيه انسحاب، شجرة وفاء على المعزة ما تموت عروقا. حماية العطفة والدم السرب ولا الحراب، اللي مضاربها فلا ما تخاطف توقا. هم الدهاه اللي مواقفهم تسجل بالكتاب، مقدم عرب تاخذ وتعطي للرجال حقوقا. هم الدهاه اللي مواقفهم تسجل بالكتاب، مقدم عرب تاخذ وتعطي للرجال حقوقا. من روس قوم فالمواقف لا تذل ولا تهاب، قبيلة تنحر على شان الطراقي نوقا. عتيبة الهيلة الردات متعبة الركاب، كن الفخر مخلوق مع برقة وعزوة روقا. والدف ترحب باسمهم والسيف عز بالنصاب، والناس تعرف وش نواياها حسب منطوقا. والدف ترحب باسمهم والسيف عز بالنصاب، والناس تعرف وش نواياها حسب منطوقا. يا مرحبا ترحيبة يحسب لها الطيب حساب، على الرجال الطيبين الغانمين نسوقا. ترحيب أحلى من شذا الكدي وما لذ وطاب، واثقل من جبال السراه ولا شيء يعوقا. من قدركم ناس البها بين الكواكب والسحاب، وتعانق مسؤول تباشر السعد ببروقا. من قدركم ناس البها بين الكواكب والسحاب، وتعانق مسؤول تباشر السعد ببروقا. من الهجوس الليل يا جد المواقف الصعاب، يهيض اصحاب المقام المعتبر طروقا. خلوا بنات الفكر تفتح للقصيدة الجزل باب، مشاعر الشاعر مواجب الرجال تشوقا. في حفلة اهل المعرفة ربيع عزيزين الجناب العزوة اللي مجدهم من تحت الارض وفوقا. في حفلة اهل المعرفة ربيع عزيزين الجناب العزوة اللي مجدهم من تحت الارض وفوقا. ما بتعذر عن بني وادع ولا فيه انسحاب، شجرة وفاء على المعزة ما تموت عروقا. حماية العطفة والدم السرب ولا الحراب، اللي مضاربها فلا ما تخاطف توقا. هم الدهاه اللي مواقفهم تسجل بالكتاب، مقدم عرب تاخذ وتعطي للرجال حقوقا. هم الدهاه اللي مواقفهم تسجل بالكتاب، مقدم عرب تاخذ وتعطي للرجال حقوقا. من روس قوم فالمواقف لا تذل ولا تهاب، قبيلة تنحر على شان الطراقي نوقا. لها الطيب حساب، على الرجال الطيبين الغانمين نسوقه. ترحيب أحلى من شذا الكدي وما لذ وطاب، واثقل من جبال السراه ولا شي يعوقه. من قدركم ناس البها بين الكواكب والسحاب، وتعانق مزون التباشي السعد في بروقه. من قدركم ناس البها بين الكواكب والسحاب، وتعانق مزون التباشي السعد في بروقه. من الهجوس الليلية جت المواقف الصعاب، يهيض أصحاب المقام المعتبر طروقه. خلوا بنات الفكر تفتح للقصيدة الجزل باب، مشاعر الشاعر مواجب الرجال تشوقه. في حفلة أهل المعرفة ربعي عزيزين الجناب، العزوة اللي نجدهم من تحت الأرض وفوقه. في حفلة أهل المعرفة ربعي عزيزين الجناب، العزوة اللي نجدهم من تحت الأرض وفوقه. ما بتعذر عن بني وادع ولا فيه انسحاب، شجرة وفاء على المعزة ما تموت عروقه. حماية العطفة والدم السرب ولا الحراب، اللي مضاربها فلا ما تخاف فتوقه. هم الدهاء اللي مواقفهم تسجل بالكتاب، نقدم عرب تاخذ وتعطي الرجال حقوقه. هم الدهاء اللي مواقفهم تسجل بالكتاب، نقدم عرب تاخذ وتعطي الرجال حقوقه. من روس قوم فالمواقف لا تذل ولا تهاب، قبيلة تنحر على شان الطراقي نوقه. عتيبة الهيلة الردات متعبة الركاب، كن الفخر مخلوق مع برقه وعزوة روقه. والدفتر أحب اسمهم والسيف عز بالنصب، والناس تعرف وش نواياها حسب منطوقه. والدفتر أحب اسمهم والسيف عز بالنصب، والناس تعرف وش نواياها حسب منطوقه. يا مرحبا ترحيبة يحسب لها الطيب حساب، على الرجال الطيبين الغانمين نسوقه. ترحيب أحلى من شذا الكدي وما لذ وطاب، واثقل من جبال السراه ولا شي.